دلوقتي بقى عايزه افهم ايه شويه الحاجات اللي بتفضل ترصها لي لما بنيجي نتخانق دي، واجي اسالك تقول لي اصل انت فهمتي غلط، اصل انا ما كانش قصدي كده، وانا بقى كتبتهم لك بقى واحده واحده كده، واحده ورا الثانيه. ايه بقى انت ما بتعرفيش تسكتي؟ مين دي اللي ما بتعرفش تسكت؟ يا حبيبتي انا ببقى خايف على نفسك، خايف على طاقتك في الكلام، ببقى خايف عليكي، ده علشان انا مهتم بيكي، فانت ما بتعرفيش تسكتي. وايه بقى ربنا يهديكي؟ ايه ربنا يهديكي وانا شايفني مجنونه؟ لا يا حبيبتي، ده انا بدعيلك ربنا يهديكي، بنذكر ربنا. هو في احسن من ان احنا نذكر ربنا ولا ايه؟ ماشي. طب ايه بقى هو ايه اللي يعصب؟ ايه اللي يعصب ده؟ بسأل يا حبيبتي هو ايه اللي معصبك، علشان اعرف ايه هي المشكلة، عشان احلها، علشان تبقي احسن، عشان تبقي اهدى، عشان تبقي مش متعصبة. ماشي. ايه بقى كل لما اجي اتكلم تقول لي اهدي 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 اهدي؟ اهدي، عايزة اريحك، عايزك تبقي هادية وكيوت، والناس تشوفك في الشارع تقول بصي لبنت الكيوت الجميلة اللي هناك دي. اهدي. شفتي بقى ان انت ظلماني؟ انا مش فاهم ايه اللي يعصب، ما تهدي. ربنا يهديكي.